مكتر الدنيا. مكتر هالدنيا انا ما دخل. والله والله يا عمي حقك تدوخي. دخل. ايه والله يا عمي حقك تدوخي، ايه والله. يعني هو كله عيبة، يعني هو كله عدسة، يعني كيف بدي اقول لك؟ يعني البشر كل الدنيا عباها شو هذا؟ يعني هذا محمر هذا. لك يا حمار، قال حمار من فوق. يعني شو بدي اقول لك؟ يعني خندق، خندق يعني اسم خندق من فوق وخندق من تحت، بس الخندق الصغير بكون جراثيمه الخماخم الإلو، الميكروب الإلو. بقى إذا بتبعت له الكلام حياتي. عراسي عراسي. شكرا شكرا، ماشي تمام. تبعت له الكلام بقول لك اسمها هي. تكرمي. ادعي لي ادعي لي ادعي لي الله يوفقني بعروس حلوة تكون تشبهني. ادعي لي مشان تجيني عروس حلوة بتشبهني. بدك عروس؟ بدور على عروس تكون حلوة. سيدنا انا عم دور على غير معدل. لا ما.